أنا جاهزة. لوين جاهزة؟ عشان تاخذني رحلة. والله وين؟ على Detour G700. يلا. okay، بس مش عارف ليش المظلة جايبتيها معي. رح تمط. كيف تعرفي؟ أنا بعرف كل شيء. شو زينة مرتاحة ما شاء الله. والله حاسة أنا business class. بابا قديش هاي السيارة بتمشي؟ هاي السيارة بتمشي لحد 1000 كيلو متر إذا كانت سيارة full بنزين و full كهرباء. بدون ما توقف؟ طبعا بدون ما توقف، لأن السيارة plug-in hybrid. بالشكل هادية. سيارة هادية على فكرة، 904 حصان. شوفي شوفي، 1135 نيوتن متر. من 0 ل 100 4.6 second. حكيت لكم راح تعجبها السيارة. أقساط بتبدأ ب 2499 درهم، صفر فوائد وصفر ضريبة. الضمان على السيارة كم يا زينة؟ 1,000,000 كيلومتر. كفو. الوكالات موجودة في أبو ظبي ودبي وعجمان والعين.